الكابتن صالح. صالح هسه بكندا، ايش تريد من عنده؟ هو انا لين بكندا اريد اسال شنو سبب السفر؟ صالح مو عنده اقامه، فلازم يروح كل فترة، حتى من كنت بالزوراء وبالجويه فترة، فاتمنى له الموفقيه. صالح من الركائز هو ونبيل حقيقة قاعد يؤدون دور كبير بقيادة الفريق، واتمنى له الموفقيه وان يطولوا بالملاعب لفترة زمنية اكثر.